المتابعين. طبعا مثل ما عودناكم قبل يومين ناشدت بخصوص الكسر مال ابي اللي موجود هناك، فالشكر خاص الى سيد قيم مقام المحموديه طبعا بعد اخذ الموافقه الرسميه من عنده وصاحب المحل، وان شاء الله هسه راح نروح ونشوف. بس انا حبيت انوه الى شغله وهي صباعه، يعني حرام شوف شلون مكسر المقرنص، هذا 3/4 مكسر. ليش؟ من ورا المي، فالمسؤوليه مشتركه. انت اذا تشوف كسر او هيك امور بلغ الجهات المعنيه، اذا ماكو تبلغني انا خاص. طبعا الشكر خاص الى صاحب الجراج ابو امير، جزاه الله الف خير على نفقته الشخصيه. طبعا تم تصليح هذا الكسر، مطلع عامل يعني اليوم على حسابه. والشكر خاص الى ابو سيف المختار والى صاحب المحل هم جزاه الله الف خير، ابو امير وابو سيف هم جزاهم الله الف خير. مختار المنطقه طبعا همين هنا متواجد على مود باشرافه.